انا في محل بريك، اختار اللي انت عاوزه، مش هتدفع ولا جنيه زي ما انا قلت لك. ما تدبسنيش يا جدع عيب عليك والله، اختار اللي انت عاوزه اي طقم. شغال من الساعه كام؟ من الساعه كام يا احمد؟ الساعه 8 الساعه 8 الصبح. من الصبح، الساعه 8 الصبح لغايه الساعه 6 المغرب. المغرب. ربنا يعينك يا رب. في العز الحر ده يا جدعان بتوع الدليفري بيتعبوا جامد والله. اهو اهو شايفين درجه ودرجه اهي. معايا كده. شايف دي الصراحه الحاجات دي حلوه الصراحه، بحب الحاجات دي عشان الدنيا حر. ماشي نجرب. خش تقيسه تشوف. ايه خش يا باشا تقيسه. لسه ماشي. بس خلي بالك من المايك ها. الله ينور. حلو. لا بسم الله ما شاء الله بجد. كله تمام قسما بالله. عاجبك ولا اجيب لك حاجه ثانيه؟ بس مفيش حاجه غامقه عشان مبهدله. براحتك اللي انت يا باشا اللي انت عاوزه. تعالى بص كده ده احلى صح؟ براحتك انت. انا شايف دي درجه حلوه عليك تقول عشان الشغل عشان بس انت شغال دليفري. عشان ده هيتبهدل. خلاص يبقى شوف ده. ماشي. شوف ده انا معاك اهو. كله تمام. ها؟ براحتك انت اللي منقي وانت